ولكن السي رشيد، كاين مثلا هاد العربات ديال السيارات الاجرة، مجملا ما غاديش نقولوا كله، بعض ديال السيارات تشوف مثلا كتورك عليها يعني يديك، تلقى يعني المظهر كاين، ولكن السيارة بغض النظر هاد الشركات اللي كاينين ديال بيع السيارات. انا الشركة الوحيدة اللي ممكن ننتقدها هي الشركة الفرنسيه. علاش بالضبط الشركة الفرنسية؟ اللي عندها la maison في طنجه، اللي كتصنع في طنجه، لانه كاين l'usine في طنجه، كاين واحد la qualité كتمشي لاوروبا، كاين واحد la qualité كتمشي لافريقيا، كاين واحد la qualité كتدخل المغرب عندنا. لكن المستهلك هو الذي يرضى. فينا هما لجان المراقبه؟ قلت لي غتجي انت تعطي لي واحد الطوموبيله بحال الجرنان، بحال البيضة مسلوقة، وتلعب بارواح الناس. فين هي المراقبة هنا ديال الجوده؟ راه حتى هادو كتسير عليهم المراقبة ديال الجوده، ماشي عمالين السردين ومالين الحوانت ومالين الكاطو ومالين الفران ومالين المخبزات. راه حتى هادو بحال المشكل ديال الماطر. خلينا هذا موضوع ثاني. لا، غادي المراقبه. لا، بل نبقاو في المشكل ديال السيارات، نبقاو. انا كنقول عاجيت لك، انا قارنت لك علاش حنا ديما كنخليو la source كنجيو للهامش. خصنا نمشيو la source. اسمح لي واخا خرجت على الموضوع، نمشيو la source. هاد الشركة هذه اللي كتصنع لنا هادشي، واش صالح ولا ماشي صالح؟ راه كاين بعض السيارات الاجرة دابا، بعض الطاكسيات دابا ديال هذا الموديل هذا ديال فرنسا، راه عامين ديال الخدمة راه مشات، وهذا راه مشكل، راه كيهدد السلامة الطرقيه، لانه في النقل العمومي للمسافرين الكار راه مرتبط بالمراقبه، واي كار واخا ما عندوش داك اللي الا غادي يدير، اش كيقول لي، الا غادي ياخذ الرخصة باش يدير ال supplément، راه ضروري خصو يدير ال check-list. كاين واحد مراقبة روتينيه ديال ال check-list من طرف اعوان المراقبة الطرقيه، الا ما دارهاش ما ياخذش هذيك l'autorisation. ولكن هاد الطاكسيات شكون اللي كيراقبهم باش يمشيو يشدوا المسافات الطويله؟ كاين الطاكسي اللي كيضرب من زكا ما كيوقف حتى العيون، فهمتي؟ واش هاد السيارة صالحه باش تضرب المسافات الطويلة ولا ما صالحاش؟ حنا كنشوفوا على المظهر، حنا مثلا كمواطنين مستهلكين الخدمات ديال كنشوفوا المظهر، تاكسي جديدة ناضيه، هو هذاك حديده نقيه، ما تنشوفوش. عندك الا رجعنا سنوات غادي نقارنوا مثلا الوضعية ديال المستهلك ديال ديك الخدمه، تنقول انا هذا الوضع احسن ليا من الوضع القديم. شوف، باش نكونوا واقعيين، الوضع القديم خاصو la clim غير ديال السونكا. وداك الزيار ديال الناس. الزيار، فهمتي؟ المشكل هنا خص كل واحد يلتزم بداك الشيء اللي عنده. واش كنقولوا سيارات الاجرة ما عندهاش الخطوط الوطنيه؟ ما عندهاش الخطوط الوطنيه.